الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان تأتيكم القصص الجديدة أولا بأول. وعنوان قصتنا حبايبي زغلول رمز الإخلاص والوفاء. كان هناك كلب صغير يدعى زغلول، وكان يعيش في منزل مع صاحبه الجديد. كان زغلول يحب صاحبه كثيرا وكان يتبعه أينما يذهب. في الصباح الباكر كان زغلول يستيقظ ويسير إلى غرفة صاحبه ليقوم بإيقاظه للذهاب إلى عمله. كان زغلول يحب اللعب وكان يلعب مع صاحبه في الحديقة كل يوم. كان يركض ويقفز ويمرح مع صاحبه. كان صاحبه يحب